عليكم. مرحبا بجميع المتتبعين والمتتبعات عندنا في القناة. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى من الله تكونوا في احسن احوال وفي صحة جيدة ان شاء الله. الله يرفع عنا هذا الوباء هذا والله يبلغنا رمضان يا رب العالمين. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا تشيز كيك مذاق الحامض. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للمقادير، عندنا باكية ديال اي بيمو، اي بسكوي جاف. تنحتاج 2 الاوراق ديال الجيلاتين، قشره ديال الحامض ديجا كنت وجدتها معكم في المركز، حليب نيسلي مركز محلى، 2 ديال الياغورت طبيعي كريمي، عصير ديال حامضه. بالنسبه لي انا هنايا وجدت جبن عادي، وجدتو يطاو ديال الحليب تيعطيني هاد الكميه هادي. صاوبتو في الدار. يمكن الساده المشاهدين اما ياخذوه من الزنقه يا اما يعوضوه بجبلي ولا جبن ديال الماسكاربون. وبالنسبه للبسكوي باش غنجمعوه، عندنا الزبده دايبه، واحد 70 غرام ديال الزبده. نبداو على بركه الله. ناخذوا البسكوي ديالنا تنطحنوه. بالنسبه لي انا كنت استعملت هذا، كنحاولوا نطحنوه. تشيز كيك صراحه تيجي رائع. نفس المكونات تعتمدهم انايا. يا اما انت بغي نصاوب تشيز كيك سوا ديال الحامض سوا ديال الشكلاط سوا ديال الفخيز، هذه هي الطريقه اللي تنعتمد. تنخوي الزبده ديالنا وتنخلطو العناصر اللي عندنا هنايا. نخلطو باليد ديالنا.
باش نتحكم فيه. بالنسبه لي انا هنايا استعملت اطار دائري، غادي نسرح فيه الخليط اللي عندنا. نحاول نوسع الاطار شويه. تنحاولوا نقادو السطح ديال التشيز كيك ديالنا بواسطه ملعقه. تياخد شكل الاطار وتيجي السطح متساوي. من بعد ما صاوبنا البسكوي ديالنا في المول اللي غادي ندريسيو فيه، قدينا ليه الوجه ديالو بواسطه ملعقه، غادي نديروه في الثلاجه يجمد باش نرجعو نكملو معكم تتمه التحضير. بعد ما درنا البسكوي ديالنا في الثلاجه باش يجمد، غادي ناخدو الجبن ديالنا نزيدو عليه عصير حامضه، تنزيدو عليه دانون، تنحاولوا نخلطوا هاد العناصر هادو. تنزيدو القشره ديال الحامض، من هنا زدت واحد الكميه كبيره
باش يعطي النكهه. على فكره بالنسبه للحلاوه انا تنزيد الحليب المركز، هو اللي تنتحكم فيه بالحلاوه ديال التشيز كيك. وتنخلطوا العناصر ديالنا، من بعد تنزيدوا عليهم طبقه ديال الجيلاتين، تنتحكموا في الحلاوه كي قلت لكم على حساب الحليب المركز المحلى. من بعد ما خلطنا العناصر اللي عندنا هنايا، تنزيدوا عليهم 2 الورق ديال لا جيلاتين، تنعصرهم من الماء ديالهم، فوالا 2 الورقات. تندخلوهم وسط العناصر اللي عندنا، تنحركو مزيان باش تنسجم عندنا جميع العناصر. من بعد ما التشيز كيك ديالنا تيشد راسو، كنزيدو عليه الخليط اللي عندنا،
وتنخليوه في الثلاجه حتى تيشد راسو مزيان، ونرجعو باش نصاوبو الطبقه الاخرى اللي غادي تكون عباره عن الطبقه الاخيره ديال الحامض اللي غادي نزوقو بها من الفوق التشيز كيك ديالنا ان شاء الله من بعد ما يشد راسو. من بعد ما خلينا التشيز كيك ديالنا تيشد راسو، غادي ندوزو باش نحضرو معكم الطبقه الاخرى اللي هي الطبقه ديال الحامض. تنحتاجو ليها كاس ديال الحامض معصور، نص كاس ديال سنيده، 4 كاس ديال الماء، معلقه كبيره ديال النشا. دوزو على بركه الله الطريقه ديال التحضير. كاسرونه تنديرو العصير ديال الحامض ديالنا، تنخليوه تيغلي على نار نقرب لكم هنايا. تنزيدو 4 كاس نص كاس ديال السكر عفوا، تنخليوه تيذوب فيه. من بعد ما تيبدا تيغلي تنقصو النار ديالنا، تناخدو داك 4 كاس ديال الماء تنخلطوه مع النشا اللي عندنا، تنحاولو نزيدوه على الحامض ديالنا. إن كان نزيدو شويه ديال المركز ديال الليمون باش نبينو اللون شويه ماشي بزاف، انا متوفاش عندي الحامض داكشي علاش.
من بعد الماء بدا يغلي تنطفيو عليه النار. تنخليوه تيبرد عاد باش نصبوه فوق التشيز كيك ديالنا. كنحاولوا نبردوه مزيان. بعد ما خرجنا التشيز كيك ديالنا نتسناو على الخليط ديالنا حتى يبرد مزيان. تنصبو فيه شويه بشويه. تبقاو غاديين هكا تنصبو فيه شويه بشويه تنكملو كامل الاطراف ديال المول. من بعد ما صبينا الخليط ديالنا على الطبقه الثانيه تصبح عندنا على هذا الشكل هذا اللون. نقدروا نزوقوها بطريفات ديال الحامض ولا بقشره ديال الحامض محكوكه على حسب المتوفر. انا نخليها في الثلاجه تشد راسها شويه ومن بعد ندوزو باش نشوفوا الشكل النهائي كيفاش يولي عندنا. من بعد ما درنا لاصوص الفوقانيه زوقناها بشويه ديال القشره ديال الليمون والحامض معسله تجينا على هذا الشكل هذا. نتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم. شهية طيبه. فيديو قادم ان شاء الله.